هؤلاء اللعيبه لا يستحقون هذه الارقام على الاطلاق، على الاطلاق. مش معقول 5 مدربين ولعيب في ال5 مدربين. هتمشي ترب هو كمان؟ هتمشيه؟ عايزين تمشوا المدرب الجديد رقم 4 بالنسبه لكم؟ هل ده مستوى زيزو متخصص الركلات الركنيه في النادي الاهلي في الاونه الاخيره؟ هل ده مستوى بن شرقي؟ هل ده مستوى تريزيجيه؟ هل ده مستوى بن رمضان؟ تمام؟ هل هو ده مستوى اداء لعيبه النادي الاهلي؟ الارقام الكبيره اللي بياخدوها النادي الاهلي، لعيبه النادي الاهلي اعتقد او اكاد اكون اجزم لا يستحقوه على الاطلاق. لا يستحقوه. اللعيبه بتاخد ارقام فلكيه فلكيه. طب انت الناحيه الثانيه الزمالك اللعيبه شبه معذوره، عشان بس ما حدش يقول لك ان احنا بنيجي على الزمالك. اللعيبه شبه معذوره، بتاخد ارقام قليله جدا، بتاخد يعني لسه مدفوع لهم قسط من حوالي 3 4 شهور فاتوا ما خدوش فلوس، والنهارده برضه بيتعادلوا و19 بينهم وبين الاهلي 3 نقط. لكن لعيبه النادي الاهلي ايه اللي عندكم؟ ايه المشاكل؟ هل عندكم مشاكل نفسيه؟ عندكم مشاكل في البيت تحلوها قبل ما تنزلوا التدريبات؟ لو كل واحد عنده مشكله في البيت، لو كل واحد عنده مشكله في عربيته، تمام، لو كل واحد عنده مشكله في تليفونه، يحلها قبل ما يروح التدريبات، قبل ما ينزل الماتشات. لكن الاداء اللي بتأدوه ده لا يرتقي لاداء لعيبه تلعب في دوري درجه ثانيه في اي دوله من الدول بقى، السودان، الصومال، اي حته من الحتت دي.